बस सभी जोर से अल्लाहुम्मा सल्ली अला أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة سبحان الله كلا كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق ما شاء الله الحمد لله حي والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق
فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل
الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد حياك الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان في كبد ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد سبحان الله. ألم نجعل له ولسانا وشفتين وهديناه النجدين سبحان الله. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة حياك الله. اللهم صل وسلم. وما أدراك ما العقبة فك رقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما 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 ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يا الله اللهم زد وزد ثم كان من الذين آمنوا ثم كان من الذين آمنوا ما شاء الله ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة حي الله الله والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا ما شاء الله والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة سبحان الله ما شاء الله الحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اللهم ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم لا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق ما شاء الله. الحمد لله. حياك الله. اقرأ وربك الأكرم मुझे दो पगड़ियाँ दे दिए मुझे اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. الحمد لله. علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم ما شاء الله. الحمد لله. جزاك الله خير واحسن الجزاء. اللهم زد وزد.